السلام عليكم. الاخبار المرة دي نبداوها بالهوايش اللي في قصر المراديه. ازمة اقتصادية ما نقولوا كل الكايد، حبس بلا ماكله يكرشك وصلت للركايب. من بعد واش كاين تصريحات تاع ابليس باش نطلعوا الاقتصاد، بيعوا الويسكي والباستيس. الناس راي triste والمسؤول ب la crise، والرئاسه يابسة كي تمثال بنو باديس. داروا تاسيس كباري في كل مدينة، باه البلاد كل ليلة تولي بلاد تاع مدام دليله. رانا في حيره، المشاكل راهي كبيرة، الوزير جاب الحل ما تنفعكم غير البيره. المعلم قال البلاد ما نسيرهاش برجليا، لو كان نخطيكم صح تضيعوا بين الداعش والجيا. لكن على الحقره والرشوه والاحوال الجوية، هذه كل مشاكل سببها يدي خارجية. ما تخافوش ما كان والو والو، et tout va bien في الاخبار هذا واش قالوا حكومة بانوا باللي شي ما داروا الشعب مداولو مالو، غطاوه وداروا هالو هالو. ما تخافوش ما كان والو والو، et tout va bien في الاخبار هذا واش قالوا حكومة بانوا باللي شي ما داروا الشعب مداولو مالو، غطاوه وداروا هالو هالو. قوانين الاسرة العمده متعدلوا، به الرجال في بلادنا يوليو كل كي الشاب عبدو. البنات يتعلموا يتعوجوا كي اليسا، كون تمسها وتقيسها في فمك تدي كيلو هريسه. في العاود يلتاو بالمريض اللي خاصو دوا، بالمضرور اللي في الدوار عايش في الظلمة بدون اضواء. في العاوده يتهلاو في الشعب اللي همو طال، هما المشكلة تاعهم الحجاب في الادوان. والله عار روحوا واحكيوا عن المفيد، بلاد البترول مش قادرة تنظم Coupe d'Afrique. زيد يا حفيد في الجورنال وش راه نقرا، الجزائر تستورد مليون علبة تاع فياغرا. c'est normal تكره فضايح télévisées، ديفيلاو مع الحركة في les Champs-Élysées. حكومة تبريزيك مش هم رجال يا السادة، عاديكا قالوا للشناوه ارواحوا تزوجوا بنسانه. ما تخافوش ما كان والو والو، et tout va bien في الاخبار هذا واش قالوا حكومة بانوا باللي شي ما داروا الشعب مداولو مالو، غطاوه وداروا هالو هالو. ما تخافوش ما كان والو والو، et tout va bien في الاخبار هذا واش قالوا حكومة بانوا باللي شي ما داروا الشعب مداولو مالو، غطاوه وداروا هالو هالو. نظام مكفوف ما يهدر ما يشوف، ال maire في اضراب والوالي شبعوه كفوف. المسؤول حلوف باع البلاد c'est trop tard، شراتها فرنسا ب les sociétés تاع توتال. راحوا الابطال المقراني والحداد، اليوم خلفوهم الشركات السعيد وعلي حداد. البلاد في حداد رايحة تشهد الاجيال، احتفلوا باليهودي من بعد دفنوه في السنتوجان. يا رشيد اروح جاي يزيك بلا تنكاز، مرجعوا la jeunesse قارو زطله قرعه وكاس. اسمعني يا الناس يكرهوك يلعد رقاز، يحبوا واحد شيات يمسح لهم كل كياس. باقي الاخبار سامحونا ما يفرحوش، قوانين الدولة قالوا لنا ما تهدروش. مستقبل لوش تقشف وقراعي روج، سياسة ناتنا مادام مولاها باللي كوش. ما تخافوش ما كان والو والو، et tout va bien في الاخبار هذا واش قالوا حكومة بانوا باللي شي ما داروا الشعب مداولو مالو، غطاوه وداروا هالو هالو. ما تخافوش ما كان والو والو، et tout va bien في الاخبار هذا واش قالوا حكومة بانوا باللي شي ما داروا الشعب مداولو مالو، غطاوه وداروا هالو هالو. اللي ما يحبناش la jeunesse والله غالب beau question هذا مليح القرطوطه يا جدك.